امبارح مساء يمكن تم تداول فيديو على مواقع التواصل الاجتماعي بشكل كبير جدا الحقيقة. وهو فيديو ليهود، 5-6 يهود، وعم بيعملوا هيك احتفال ورقص بعض طقوس اليهودية في مطار. لأنه بس لو انه مطار الملكة علياء كان هذول ما قدروا يعملوا كل هذه الطقوس، لأنه القاعدين الآن بنشوفهم لو انهم أردنيين كان ما سمحوا لهم، لأنه الأردني مستحيل يشوف هذا المشهد ويظل ساكت ويسمح لليهود انه يقوموا بهذه الأعمال. أصلا اليهودي ما بيسترجي يعمل هذه الأعمال في الأردن. أنا هذا تحليل شخصي. قام 5 إلى 6 من هذه المجموعة بأداء رقصة معينة انتبه لها قائمين على أمن المطار من خلال الكاميرات، وتوجهوا إلى هذه المجموعة